كون ما جاتش زعما كون ما جاتش مورايا ام اللي نصحاتني ورباتني ووقفات معايا في كل شيء في كاع داكشي اللي درت، واقيلا ما عاديش نكون هنايا اليوم. كنقول الوالده ديالي كنموت عليك، وتهلاو في الوالدين سورتو الوالدين وسورتو الام، ان شاء الله تبقى لكم كاع الناس اللي كيتفرجوا فينا، ربي يخلي لكم مواتكم كاملين. كنقول الوالده ديالي كل عام وانت تاج فوق الراس وفي جنبي دائما، والله يطول لها عمرها ان شاء الله. بنتي الله يخليها لي ويحفظها لي، اخواتي الله يحفظهم لي. اي مراه مغربيه كنتمنى لها السعاده ان شاء الله، ودائما تبقى متالقه وتمثل بلادها احسن تمثيل. يعني الام شوف نهار كيسمح فيك كل شيء كتلقى امك هي اللي معاك، وهي اللي كتشجعك، وهي اللي كتقول لك ولدي غصبر دابا يجي النهار اللي تخدم فيه. والحمد لله يعني الام انا كنبغيها وكنبغيها ما كراش نعوض ليها على اي حاجه ما عشتهاش، واي حاجه دوزاتها خايبه نعوضها ليها، ونتمنى نشوفها مزيانه وربي يطول ليها في العمر. الوالده ديالي عندها صوت جميل كتغني هذاك تنقفت ديك المواويل باش كيصيفطوا العروسه، وعندها صوت زوين، واغلب ديال الاغاني ديالي في البدايه حفظتهم الصوت ديالها. عطاتني واحد يعني واحد دفعتني بزاف ونفعتني في الكارير ديالي باش يكون عندي صوت ونغني بصوت زوين. الحمد لله كنتمنى لها دوام الصحه والعافيه ان شاء الله.